الوقت للروس المفاريع رشاق، الوقت للروس المفاريع رشاق، منه غدت بالحظ الأقشر فليقة، راس تكويها المواقف ولا فاق، لازم يمر ويفلقه في طريقه. ما تعطي الدنيا عهود وميثاق، وما حد بجيبه للسلامة وثيقة، بيظل حل يسد لدون الأعناق، راحت من أمواس الليالي حليقة. تسعى مخابيط القضا بين الآفاق، واغبى بشر من سج عنها دقيقة، لا يامنه لو لقمته بين الأشداق، يرمي بها المخباط الأكشر دليقة. من له رفيق يعتزي به ليا ضاق، يجود بكفيه رفقة رفيقه. اكسب رفيقك بالتواضع والأخلاق، واحفظ حقوقه بالعهود الوثيقة. اليا حصل للسيف نازع ومشاق، دونك يسل اللي تكاشف بريقه. واليا زهم طوع له الكايد الشاق، ووقف معه وقفه بما لا يطيقه. كم واحد منها احمر الدم قد راك، ما حد فزع له لين وقف شهيقه. جاف الرفاقه كلهم صد وفراق، واستبدل سباع الفلا باللفيقه. انغر بهل الطربقه والتشداق، ويوم انتخى فتح وشاف الحقيقه. غاب الرفيق اللي للاخصام عواق، وقفه صديق المصلحه عن صديقه. الرفقه لها الدم دفاق، نسل تسلسل من جدود عريقه، جمع يخلي بيرق العز خفاق، ويعز شانه للوجيه الطليقه. ما هي برفقه من دكاكين الاسواق، لصيقة طاحت عليها لصيقه، أصواتها وقت الرخاء مثل الأبواق، كل مقامه يكسبه من زعيقه. ونسيل الدم الحمر هوش وخناق، وكل بدا ينخى ويزهم فريقه. ترابضة وربضة شياهم بالأرباق، وتخرس لسنها الطوال النطيقة. أهل الرداء لو طوقوها بالأطواق، ولا رموها في السجون الغليقة، ولا دفنوها في عميقات الأنفاق، مقدين فيها جعلها في حريقة، ولا دفنوها في عميقات الأنفاق، مقدين فيها جعلها في حريقة.